يمي دايت تشا يفسي ما دايت تستفاد يديمي دايت تستفاد وخدي نكوني ايك الجنوب الشرقي غير المعتقلين السياسيين نكوني ايك الجنوب الشرقي اكا اسمع الاحداث النبي يساو رجب 94 كراس الاحداث الناغسي الزف الخطاب الملك الحسن الثاني يفقديت باش ديرها يميح الاعتبار يتمازيغت يفقديت باش تستعمل لي اول مره كلمات الامازيغيه نكوني يبدا نضال نحمد الين شنتي فوتين هاد النفتيه ديدا ظلم ذوي القربى اشد مضادة هاد السنه الماضيه الديتو تضات مساله عاديه ولكن تدور الطرف من هذه هي شحال انت كنت من هنا يتخيسوسين شحال انت كنت من هنا تغيري فينا وديال الجنوب الشرقي هي اون اونتيتي هي انديبوندونت هاد وقت الشرمي الوسط العلاقه الا كرا بدا يتخني فلا تيتخني فلا يدا سنتين ورا بدا يتخني فلا انت العلاقه ما تجينا يدعي لا نضال يخني فلا كوش مسمى نخني فلا غير دوزرو الحاج المريض غتبقى الصعرات غني العز الناس كنا سوا الصعرات وتجي اللي ديال الزيت كرا غيتسمى نكوني ندينونسي لا بوليتيك زاسكسيون نتا مازال في الوقت القديم الناس في قبل اخر المقالتين قالوا رساله مفتوحه الى احمد عصير ملي غاصل البرنامج نشوفوا الامازيغيه هاد الصف مواه لمن الجنوب الشرقي اسرار نخدم من التمييز ديال النار كذا كذا بغا يدير الشغل الحلقه الاخيره يدير الصف حسن الحاج ديسكوتا غير تسالي نغلا الرساله كيجيبوا الفرسانه يديروا بنادم لا ميزاج ديال الوالد المسايدين غير راس اللي داير تقينا وفعلا خصها غنديرو نكوني نسوي يما يدرا نكوني يمشي داغي النايبات نقول تنحسن الدين وتنحسن السلطه وتنحسن العلمانيه وتنحسن يوديات الحاج نوجه الامور تمشي خصني نمشي نهبط تاخذ لي الجرأه نحسن بواه ديال الامور الدعايه ديال داغنا قلنا ودا ما نصح الحمايه التراث حمايه التراث من اختيار ديال ملي غاون التراث انت خصك تغرب هات ماشي كل شيء غتزري الوالدين غاتي الاجداد غاتي يصلح فعلا كذا شي وهمي الحوايج حلال مرنا بغيتي ايام الجهنم لا انت تاخذ نول بار خصك انت نكاردا نحسن إلي ونا وريسبكت إلي لي فوتيليتي إلي تيتسنت الحوايج دي فالوريزانت ما يلمس خصها دي السنتين زرطوا ولا دي السنتين لذلك أقول يجب تقطير الشباب يجب إنشاء معاهد تعنى بالتراث تعنى ب لا فالوريزاسيون لي تراديسيون لا ميموار كوليكتيف لو باتريمون إيماتيريال ادعي ديكس انه الوقت دا غيتداهم وهذه الافكار دا تقصف انت من لارتيورين الامريكان ديدا نسول غير في البا اعطى الشيء الكثير ولا لا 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 يتناطح فيه كبشان غير في الخدمه اللي غادي اي نتشا الحركه الثقافيه الامازيغيه سبوها في 1967 يمشي دخلنا دي سرد التطور الكرونولوجي الخطاب الامازيغي الناس رجاء سبوها في 1967 تؤسس المغرب اي نتيجه الحركه الامازيغيه سيدينا يشاف البغاس نتا هي عمر قصير رمزا كراس ساكيتا كلاس الايمان نسيوت لاكوز نس انه تيانوبل الفو اخساد السيتو من بعد واخا يموت نبال فيك يده والدليل على ذلك ان الاغنيه القطريه الخطاب من بعد العمق ناسيوسي لاكوز دليل على ذلك انه يشيران وسيدي جيتار ديالنا كيدير الجيتار حتى دارت الاغاني من باك جبت بدون استئذان تدوين هتكون ديال السبب كوني nous a fait vivre en péril. Je leur dis, je tiens à dire à ceux qui exploitent l'islam, à bas les fossoyeurs, à bas les fossoyeurs. كوني الهاويه السوء المغرب كوني والغروط اللي ديال المقاربه غاست الفقير تزايد ما تفقر من الغني هذا إلا الاسلام تخزر في مسكين الاسلام تخزر الشعبويه او دماغ لك بعدا مادام ويد راه تزاس البال مون بوين دو فيو الكفار دا توفر لي المجال خاطر لممارسه الشعائر من اي واحد تخدي مسلم تي لايك نكوني دي زامازيغ نو سون لايك بيور اي بيور هذا وانت داسير لو شون الفن باغ اكزومبل ناس بغاد داسيتيني اكيسني ربيت انا كان بيا
نخ تين سيدنا محمد يدي عزام او نيغان سابو بيا تحيدوس او نيغان ساب ابا يدا يا بيدا اكيس ربي لا تسنى كان الانبياء نخ يعني الانبياء يعني لا الجوديزم الكريستيانيزم الاسلامي اي نتريد فورت نخ هو على تين سيدنا محمد ياس هل العلمانيه تسمع هتنقل لك الخطاب المسيحي شوف راك الحريه الاعتقاد العلمانيه ودنا في الغيويه هاد التعريف المستوى السياسي الاجتماعي الثقافي اذا المفاهيم هي مستويات متعدده